ولك حاجتك جد بشبك. هاي حياتك انتي وانتي اللي بتقرري شو بدك تعملي، لا ابوكي ولا اخوكي. ما سمعتي شو قال؟ وانتي هلا ما عم تسمعيني انا شو عم اقول؟ يلا امي امي غسلي وشك وروقي، فكري منيح شو بدك تعملي واوعي تقبلي حدا يفرض عليك شي، فهمتي؟ لك يلا قومي خلصيني قومي شاطرة، بس تكون مبسوطة تكون مبسوطة. اي يلا فرجيني هلا شو بدك تعملي، ولا شاطرة بس بالحكي؟ ماما مو على كيف حدا الشغلة، هاي حياتي وانا اللي بقرر، لا ابي ولا اخي وما رح اقبل يفرضوا علي شيء. ماما عم تسمعيني؟ إذا ما وافقوا على سعيد والله لأقتل حالي. ما رح اسمح لهم يدمروا لي حياتي، عم تفهميني ماما؟ هلا هذا اللي طلع معك يا جبانة؟ تقتلي حالك؟ شو عمل لك؟ لازم تفهمي إنه ما حدا بيقدر يغصبك على شيء. روحي حبيبتي. روحي إيه؟ مشان تعرفي تفكري منيح. أنا هلا رح أحكي مع أخوك، إيه؟ إيه أمي. ماما دخيلك خليكي معي، لا تركيني لحالي.